صانع السعادة اللي بيجيب لنا كاسه القهوة تبع الرواق الصبح. احلى شيء الصبح بالاحمديه. كريستيانو عمك وتاج راسك. فشرت في نص عينك. الله وبرشلونة. بنحط هيك وشو منشغل؟ منشغل فيروز، بنقعد بنسمع فيروز. فيروز هي مو فيروز بس غنية لفيروز. قديش كان في ناس. هي نظارة ولا كاميرا؟ وين؟ لا نظارة، اللي عنده نظارة. ايه بقى وين حاططها؟ تحدي لاقيها ولاقي ولك كاسة قهوة لعيونه. لاقيها ولك أحلى كاسة قهوة. مو هيك؟ هونيك لا مو تحت. لا طلع فيني، طلع بعيوني أول شيء، تمام؟ معك قديش نعير لك دقيقة بس، هي الساعة بنعير لك على الساعة، اللهم صل على النبي. قديش نعير لك على الساعة؟ دقيقة. دقيقة؟ من عندك من هون بتلاقيها، طلع فيني، خليك تطلع فيني. لا من هون بدك تلاقيها، يلا بلش الدقيقة. بعد طيب. بعدت يلا. عندك عندي على مالي على قلي. عندي لا عندي هيك بهال اعتبرون هدول مثل تبع لعبة الدجاج يعني. تبع لعبة الدجاج. لا اياه. دور معي على الكاميرا. 40 ثانية، 39، 38، 37، 36. وين لك؟ روح طلع لي اياها، طلع لي اياها. مرحبا. هلا مرحبا. شو وينها؟ ايوه. مرحبا. شلونكم؟ كيفك عم تصور؟ ايه عم تاخذ تصور مبلا. هي مرحبا. يلا امشي، بدي اجيب فنجان قهوة. امشي امشي والله لعيونك، احلى فنجان قهوة. امشي تعال. خذ الكاميرا معك، خليها معك. مشان نوثق كل شيء عم علي. تعال. مشان اتاكد انه فراس. فراس شو بده؟ قهوة نسكافيه؟ نسكافيه، نسكافيه فراس. لا مو هو فراس. لكم عملنا كاسة نسكافيه على حب الله. عملنا كاسة نسكافيه. هي عم ينشهر على عمال والله بصورها. ايه عم ينشهر. حتى خبيت كاميرا بالبسطة تمام، وقلت له اذا بتلاقيها بعزمك على احلى فنجان نسكافيه، كاسة قهوة. قال لي نسكافيه. كل يوم عمل لي التحدي، كل يوم عمل لي التحدي. لقيها؟ لقاها. انا وهي الكاميرا هي اللي بيدها. اي هي ما بتخبى يعني، قد القلة، شو بده يخبيها؟ اخي خلص صار نحن خبيناها. خلص تخبيت، شو بدك انت بس؟ المهم شرب قهوة هو. طلع هو بالنسكافيه. كل يوم عمل لي هالشغلة، كل يوم عمل لي هالشغلة. صعب صعب يوم من الايام. شوفوا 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 الفن، الفن بمساواة القهوة. الست فراس هون من مواجه الأموي. حمدية. الفن ولا اروع. سيد مين عمل، سيد مين عمل فنجان قهوة وفنجان نسكافيه واسبريسو بالعالم. والله الشباط النسكافيه. اسمعوا الصوت لحاله، الصوت لحاله بالمقطع. لا فرجيهم الكاسة بس شو مكتوب عليها هلا بس. الله اكبر. شو هذا الدعم كله انا بدي ادفع حقه ان شاء الله. على قدي. هي الشغلات هدول اطيب شيء يا حبيبي. الله انا جايب فنجان قهوة، حطتني مليون ليرة حق فنجان قهوة هلا بيطلع. معلم زكاتكم اعملوا subscribe على القناة. اي عن جد اعملوا subscribe وتعالوا تعالوا اشربوا عند فراس، والله قهوته ولا اروع لفراس. صور صور. لا احط له غطاء، بدي ادفع حقه انا. علي الحلال مالي دافع كل حق ورجي. لا صورها مع الاموي، مع الاموي، مع الاموي. لك لا لا مو مع الاموي، مو مع الاموي، احزر شو، خليه هو يمسكها نزل له فيها. شربناه قهوة. شربت قهوة. بشرت كلها هي. ايه امسكها يلا، اعطيها اعطيها. واو واو بيفضحنا. اعطيها دولة. يلا اطلع حقها. يلا خلص رجعها صورنا. هلا برجع بحاسبه، سجلها سجلها على الحساب. حاسبه قدامي، انا حساب بس حسابي ولا حسابها؟ حسابه حسابه. هي شربنا مؤيد قهوة، شوفوا. انا لازم كنت خبيها اكثر، ما بعرف دعمها كثير معلم هون عشان التصوير، بس ما حاعطيك المصاري انا. نظامي اعطيه مصاري. شوف زاهر، زاهر شوف شوف الفن دعمني اياها وصار يصورها مشان عم يصورها مشان صار يحط شغلات. احط شغلات، شوف شو راح احط فيها شغلات، شوف. دعم جوا. الله يكثر من امثالك يا محمد. انا ما خبيت الكاميرا منيح، حطيتها هون، شو قلت له؟ قلت له بكره خبيها منيح. قلت له قلت له بكره انا معك. قلت له معلم معك دقيقة، عم دغري لقاها ب 30 ثانية. انا لازم موت دقيقة. انا وياك سوا فنجان فنجان. اي يلا يلا ركض. بكره حزير شو انت بتاخذ الكاميرا بتخبيها بمحلها وعلى تحدي مين بيعزم الثاني، اذا لقيتها انا بسرعة بعزمك، اذا ما لقيتها بتعزمني. ان شاء الله صح عليك، والله رجع لونك على قاسة القهوة. رجع لونك ليك، جابت الوانك. تمام. لا ما عم منك، ان شاء الله صحة وهنا، ان شاء الله طيبة. لك لا تكبها، لا تكبها، بنرجعها بيخصم لنا 2000 ليرة. وهي كمان قد ايه بصير؟ لا هي كبها. هي كبها؟ لا ولا لك بركي بنرجع لها اياها، بنرجع بيخصم لنا. طالعة من عينك يا زلمة. لا والله طالعة من عيني، ان شاء الله صحة وهنا. مبينة طالعة. لك بعين عليك سمنت ليك وهيك زاهر. ليك معلم. شوف وشه سمن. هاد من يوم ورايح، هاد اللي شرب فنجان نسكافيه، هاد اللي انا لا بس ما عزمته انا، شو بدنا نقول له؟ طيبة ولا مو طيبة؟ احكي مصداقية. صدق طيبة ولا مو طيبة؟ ماشي. طبعا اطيب شيء بقلب النهار ناخذ slush بارد لدينو. اسكب اسكب يا حبيبي. شوف. لا الله اكبر، شو هاد؟ هيك دقيقة. 5 ايام واخر شيء نحن شلناهم. مو المتعهد المفروض يشيلهم متعهد، لا المتعهد ما بيشيلهم، اكبر قدر، نحن اللي شلناهم. هي والشباب كله ما حدا قصر. المفروض يجي المتعهد ويشيلهم هو وعماله، لا نحن شلناهم، ما ضل حدا هون بالسوق ما شارك بهالحديث وشالوا. نحن نشتغل بالتريكات. يعني لكم اصحاب محلات طالعين عم يشيلوا ردم بدل ما يوقفوا وينظفوا محلاتهم يتسببوا. الردم تبع السوق معبي الدنيا غبراء، فلا زالك لازم نظارات ننظفهم وحده وحده. شو الغبرة؟ لازم ننظفهم وحده وحده. لا امان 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 يا عيوني. لك شو هي؟ هل because ورا because ردا على كل واي. ما هو احمد اخذ اختي. You are lovely pose, welcome never goodbye. جانتي. قلبي عليل والدوز. لك جانتي. بس ما we hope و sky. وقف شوي. Maybe يعم الفرح. لك بس. ونعيش ب satisfy. ويلي. اللي عندك الاوائل عم يغردوا، هذا فحل والليموني تحته. دول اول شيء يعني بالصراحه كصوت. هذول مو مع عفص. بدك كنار ولا بدك عواصر ولا شو بدك؟ كروان مع عفص. كروان مثلا، هذا الكروان مع عفصه 185. تمام. هذا 275. مو موالفين هذول، موالفين. هذا اللون اصفر فاتح، طفرة عين حمراء. هذا اللون رمادي، عين سوداء. ربي يحسن شكله. ممتازة. هي بس تل علي درا، انا في الحلة. يلا درا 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 درا، روحوا يلا. ها مناسبة انتقلت الاهرامات لجنبي، يعني هون جاري عامل اهرامات. اكثر من اهرامات مصر عنا نحن هون. هلا بيشغلوا اضاءه بالساحة بتصرع، وبين العواميد عن جد تخيل. فارغ الصبر حتى اورجيكم المنظر ما احلى. لا ما بدي شغل. شوفوا شوفوا الجمال، لسه الساحة بتصرع. حطوا شغلات بالساحة. الساحة بتصرع بتصرع. شوفوا لسه ما عتمت اكثر بتطلعوا. اوف. يعني نحن مثل ما قلت لكم، نحن بنختم النهار ب view، وطالع بتشوف هالمنظر الحلو هذا هيك. مدينة الأموي هي اسمها مدينة العروس. من هنيك تطلع احلى. اذان العشاء، جامع الأموي، هي مدينة قايتباي، هي مدينة العروس. شوفوا الجمال، اسمعوا أداء الأموي لحاله بكفي، الجمال رائع جدا، شيء اسطوري. نقرب لكم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. وهيك يا جماعة بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا تعملوا like، share، subscribe، وتضغطوا على جرس التنبيهات. واكيد اذا حبيتوا الفيديو ابعتوا له رفقاتكم، ابعتوا له حبايبكم مشان يفوتوا يتفرجوا الفيديوهات الجاي. سلام.